ليش بتضلي تقولي صغير؟ المهم انه شغل وبكره بيكبر. المهم انه ملكنا. البداية بتكون صغيرة وبسيطة. كاملة، بتعرفي أنا شو ساويت؟ اتفقت مع أهل الحارة مشان نخلص الديكورات بسرعة ونفتح المطعم. إلك. وبتعرف أنا شو ساويت؟ جهزت لحفلة افتتاح المطعم بكرة، حتى إنه إجوا نسوان الحارة وساعدوني، والكل كان مبسوط يا فيتال. عن جد؟ إيه؟ كالفي يا ترى مبسوطة؟ ليش لحتى ما تكون مبسوطة؟ كالفي عم تحقق حلم من أحلامها فيتال، والمفروض هلأ نكون معها وندعمها ونخليها تكون واثقة من حالها. أنت عم تبالغ كتير بخوفك على كالفي. أنا متأكدة إنه بكرة بالشغل رح تنسى كل شي صار معها.